اهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غادي نوريكم كيفاش تستعملوا هاد l'interface باش ديروا des calls API، يعني باش تستعملوا l'API باش تصاوبوا les trades ولا ديروا trading basically، تشوفوا les orders ديالكم، تكريو des orders، تشوفوا شحال عندكم تاع الفلوس في ال plateforme تاع باندرا. قبل ما نبداو غادي نوريكم بعدا ال profil ديالي. هو ال profil ديالي فيه 100 102,000 دولار، يعني باش انه اللي عندي باش في ال profil ديالي، وهذا هو ال PNL ديالي، يعني شحال كنربح وشحال كنخسر كل نهار. هاد ال plateforme بعدا راه باش تعرفوا، هذا راه ماشي فلوس تاع بصح، هادو راه فلوس حمور، يعني فابور. ملي تكريو ولا كريتو compte نتوما غادي يكون عندكم 100,000، يعني بحال هكا، وغادي تبقاو تجربوا بها، وحتى شي حاجة ما راه كاملة فابور، ما كاين لا carte de crédit لا حتى شي حاجه، يعني راه فابور هاد ال plateforme باش هي ما تخلعوش ولا شي حاجه. وال plateforme غادي نحطها في ال lien، هي بانترا، ها هي .ai، هاي باش نوريها لكم، بانترا.ai. تدخل هنا غتكريي compte وغادي تشوف هادشي كامل اللي غادي نوريكم. donc هنايا هو ال marché، كاين les stocks، les ETF، ال crypto، يمكن لك تشري اي حاجة بغيتي ولا تشوف ال candle chart اللي بغيتي، وعندك ال profil ديالك، كتشوف ال profil. نوريكم شنو عندي. عندي 10 تاع les positions، يعني شنو les positions؟ هي شحال مثلا عندك واحد stock، وهذاك stock كيكون شريتيه في واحد النهار، وكل نهار كتبدل الثمن، كتبقى تشوف واش ربحتي ولا خسرتي. منين كتبغي نهار تسدو كدير close، يعني كتسد عليك ال plateforme. و juste واحد الحاجه، peut-être خصني نبدل اللغه، نرجعها بالفرونسي باش peut-être المغرب كيفهم احسن بالفرونسي. Donc هذا هو ال marché، كتستعملوا اللي يعجبكم وكتشريو ولا كتبيعوا، بحال هكا، كتبغي تشري ولا كتبيع وداك الشيء. انا عندي déjà ال portfolio ديالي، هو عندي les positions، عندي les orders، عندي 10 تاع les positions، 10 تاع les orders. غادي نشوفوهم هنايا باش تشوفوا احسن. Donc نشوفوا شحال عندي تاع les orders، وكاع les orders اللي كان عندي في ال passé نقدر ندير لكم بحال هكا، تشوف حتى l'historique، يعني درتي all كلشي كدير، لا درتي هكا كتشوف غير شنو عندك دابا. دابا حنايا شنو بغينا؟ الهدف ديالنا هو ان نستعملوا ال API. Donc اول حاجة خصك دير واحد ال clé. ال clé اما كتكون pour la lecture، يعني انك غير تشوف، واما انك باش تكري حتى les orders، يعني الا بغيتي دير شي حاجه. Donc كنكري واحد ال clé pour ال démo، وغادي ندير انا trading، يعني انها عندها le droit دير اللي بغيت. Une fois كتكريي زعما ال key ديالك، كتخرج لك هاد ال UI هادي. هنايا كيبان لك شنو هي ال langage اللي تستعمل، وهذه هي اينا اكسيون بغيت تستعمل. Donc حنايا مثلا هذا هو ال shell، هذا هو ال terminal، هي ال commande. الا بدلت مثلا ال Python غتبدل نفس الحاجة غير هي بال Python، ولا درت بال Node JS هي بال Node JS، ولا ال Golang، c'est la même chose. وهنايا ملي كنبدلو زعما ال type تاع ال commande، هادشي كتشوفها كتبدل، باش انك تستعمل غير هاد ال plateforme هادي نيشان كتجرب. Donc اجي نبداو نجربو. غادي نديرو اسيدي واحد، غادي نشوفو كاع les orders اللي عندنا. اول حاجة نشوفو كاع les orders اللي open. كما شفنا عندي order وحده، وقيله هي وحده، ها هي خرجت ليا، كيقول لك ال total هي order وحده و سميتو، وكيعطيني ال order ديالي، كيقول لك راه هي limit order، ال symbole هو ميتا، ال asset راه equity، la quantité هي وحده. Voilà زعما des informations، le prix هو 100، وكيعطيك حتى statut. الا درت كاع les orders تاع ال passé تاعي كامل، يعني كامل، غادي ندير هكا، voilà، كيقول لي عندك 26 orders كامل، ال passé ديالك كامل، وراه paginé، يعني راه paginé، واخا يبان لك انه ماشي كاملين، راه كتب في ال page الثانية وانت غادي. من بعد كنشوفوا، لا بغينا نشوفوا مثلا les positions طن، voilà، كنشوفوا كاع les positions اللي عندنا، راه la même chose كما قلت لكم. ها هي شي هاد les positions هادو 10 تاع les positions، راه la même chose، هادشي اللي جبدناهم هنايا، هادشي 10 راه نفس الحاجه، غير هادي API، يعني بحال كتخدم ما بين machine و machine، كتخدم بالاخر، وهذه كتستعمل غير l'interface. Donc اجي نشوفوا هذه، راه الا كوبينا مثلا هذا الكود هذا راه temps réel. Donc لا كوبيتو مشيت لل terminal. مثلا غادي اخر. Donc مثلا غادي نكوبي هذا باش نشوف كاع les positions ديالي. ها هما كيرجع ليا هاد ال réponse. Voilà، وراه هي la même chose لهاد ال réponse اللي كنوريكم هنا، يعني باش نفيريفيو ensemble. اجي نشوفوا عاوتاني الا درتها بال langage اخر، مثلا غادي نديرو Node JS، كيعطيني هذا الكود هذا. انا نجربو قدامكم. غادي نجي نكري واحد ال fichier، غادي ندير مثلا نكري واحد ال fichier سميتو مثلا demo.js، ونحط فيه هذا الكود هذا، enregistrer. شنو درت؟ Cancel، اغلاط. شنو درت هنايا؟ انا ما شي فيه كتابة بزاف. كيفاش نعاودو هادشي؟ Yes، نديرو yes، غنديرو واحد اخر، nano demo2.js، passer هذا، ان enregistrer. غادي نلونسيه، كتلونسي ب node demo2.js، وها هو كيرجع لي ال réponse. Voilà، كنوريكم انه تقدر دير des fichiers نتاع، يعني ان لا بغيتي مثلا دير الكود ديالك ولا تعطيه لشي agent AI ولا اللي بغيتي، راه يمكن لك تكوبي هذا الكود وكتستعملو كما بغيتي نتايا. Voilà، donc شنو وريتكم حتى دابا؟ وريتكم تشوف les ordres، les positions، les orders open. نقدروا نشوفوا حتى ال balance ديالنا، يعني شحال عندنا حتى الفلوس. كيوريك، كيقول لك ها هو ال compte ديالك شحال فيه، شحال عندك حتى ال buying power، يعني شحال الفلوس اللي تقدر تشري بها، شحال ربحتي وخسرتي هي ال PNL، شحال عندك تاع الكاش هي شحال عندك تاع الفلوس، شحال من open order، وشحال من position ouverte. Voilà، غادي نديرو اخر exemple، هو انه non، ماشي اخر exemple. غادي نديرو اول حاجه، غادي نشيرشيو. الا بغيتي تشيرشي في ال marché مثلا ME، غادي نشيرشيو اي حاجه فيها ME، كتخرج لك ميتا، ميلي، وانت غادي. لا درت لك مثلا بيتكوين، BTC، تخرج لينا هي بيتكوين وحدين اخرين اللي كيشبهوا ليها. Voilà، دابا باش كتقلب شنو هما les stocks اللي كاينين في ال marché اللي حنا كنسيبورتيو، of course، bien sûr. اخر حاجه هي انه غادي نوريكم كيفاش درت créer un ordre. Donc غادي نجي نكري واحد ال ordre 1، غادي تكون marché، pardon، lancer. كيقول لك symbole ماشي مزيان هاد ال symbole، خصني ندير ميتا. ميتا كاينه. Insufficient funds، يعني ان ما عنديش الفلوس كافيين. غنوريكم علاش ما عنديش الفلوس كافيين. ال compte ديالي كيسوى هاد الشيء، ولكن ال pouvoir d'achat هو هاد الشيء. علاش؟ حيت déjà خسرتهم فهاد les positions. كل position شحال كتسوى، هما كنشوفوا شحال كيسواو هنايا. عندي ال equity، يعني الكريبتو، خسرت فيها 33,000، هذه خسرت فيها 61,000. Voilà، donc اجي خصنا نديرو انيليو هاد البيتكوين مثلا، نسدوها، نربحو فيها 59 دولار، وغادي تحل لينا الفلوس. هاي ولات عندي 18,000 اللي نقدر نشري بها. نجي نكريو دابا واحد ال order، وغادي ندير بيتكوين، نشري البيتكوين، نشري 0.01 مثلا، 01. غادي ندير ordre marché اللي غادي تتبع ال marché. شنو هي كتبع ال marché؟ يعني انه غادي تشري ب le prix actuel تاع دابا. شنو خاص عاوتاني؟ شنو المشكل؟ كاين شي حاجه ماشي هي هذيك. علاش انا داير ال quantité؟ ندير 0.01. Voilà، exécuter. هاي اكزيكوتات، هاي كتشوف. انا نوريها لكم. مشينا لل profil ديالي، مشينا les positions، غادي نشوفوا البيتكوين، هاي 0.01 شريتها. وبما انني يلاه شريتها، مازال ما خسرت ما ربحت، مازال PNL zéro. Voilà، donc هذا هو راه واحد démo rapide باش تشوفوا كيفاش خدام هذا الشيء. هذا ال compte راه كامل gratuit. يعني ما غادي تخسروا حتى ريال باش تتعلموا على خاطركم وتجربوا. لا بغيتو ديروا مثلا واحد الروبو اللي غادي تجربوا قبل ما تمشيو تخسروا فلوسكم في شي plateforme وداك الشيء. في le futur غتقدروا تبدلوا باش انك تستعملوا un vrai profil. ولا لا بغيتي documentation، ها هي documentation complète نتاع ال API، كتوريكم exactement شنو كاين، كتوريكم les diagrammes، كتوريك exactement شنو خصك دير. Donc voilà، كنتمنى ان هاد ال démo يكون عجبكم، شوية تكنيك، ولكن راه كاين d'autres démos اللي ماشي تكنيك، اللي كيستعملوا غير l'interface. وغادي نزيدو في ال futur ان شاء الله، غادي نزيدو des vidéos باش نعلموكم هاد les petits détails. يعني هذا راه شوية avancé دابا، ولكن من بعد غادي نوريكم شنو هي، نقريوكم شوية او شنو هي order، شنو هي position، شنو هي هادشي كامل، شنو هي equity، شنو هي كريبت، كلشي هادشي غادي نديرو ان شاء الله في les vidéos الجايين. يكونوا صبروا معنا شويه، راه يلاه بدينا في هاد ال contenu في هاد ال channel هادي. يلا ديروا لنا عافاكم like، بارطاجيو مع صحابكم اللي باغيين نتوما يتعلموا، ونشوفكم في الفيديو الجاي. بسلامه.